ربي كاع ينجحهم كاع وليداتنا، ما نقولش غير بنت وليدي راهي هنا، ربي يقدرهم ان شاء الله وكاع الوليدات ان شاء الله يا ربي، كاع ربي يفرحها ان شاء الله ويفرحنا ان شاء الله معنا كاع يا رب. الحساسية والتوعية حول جوز يطور تصيبي عليه يطلع كل شيء.